ارض الاكل على الدغري يا جماعه. اللي داخل بطوله بلينوس الليد ده بيهزر. ده يعني لينوس جابريال ده او لينوس جافريال ده مدرب ما يعرفش اي حاجه عن اساسيات الدفاع يعني. من المرات النادره اللي الواحد يشوف الاهلي ضايع فيها دفاعيا كده. ده احنا ايام ما الفرع ده ما كان ضايع الفرقه دفاعيا ما كانتش على الابيض كده يعني بصراحه. الواحد بيشوف عبثيات مع المدرب اليوناني ده. ده غير طبعا الصفقات بتاع الدينامو، بسم الله ما شاء الله، صفقات تخليك اصلا ما تعديش التصفيات. بس اكتر حاجه عشمتني في الجيم هي الكوارتر الثالث والرابع، لما لقيت الافريقي بدا يرجع ولقيت عمر عباده بدا ان هو ايده تخف على الباسكت شويه. بس بسم الله ما شاء الله يعني كابتن عمر عباده ده بينجح في اي فرقه ما عدا الاهلي. يعني عمر عباده ده كسر الدنيا مع اي فرقه لعب لها في الباسكت. جه الاهلي نسي السله. طب تقريبا كان في حاجه غلط في القطاع ده. يعني في حاجه غلط تقريبا، مش مكتوبه لنا موضوع محترفين. يعني تقريبا كده مش مكتوبه لنا موضوع محترفين في القطاع الهام ده. لا بجد والله يعني الواحد بيشوف كميه عبثات مش طبيعيه. بقالهم سنين بيقول لك ان اوجاستي كان هو الشرير اللي ما بيجيبش محترفين، وبسم الله ما شاء الله رايح يحل بشويه محترفين سكه. النسخه دي يعني رايحين بشويه محترفين بجد والله محترفين سكه. اي نعم كيفن ميرفي لما اشتغل شويه في الكوارتر الثالث والرابع الفرقه رجعت. بس ايه كابتن زاك لوفتون ده. لا هو بيقول لك ايه بقى، بيقول لك ان الاهلي كان قدامه ايجي انجلش بتاع الزمالك وراح جاب زاك لوفتون. يا عبثياتك يا دينامو، يا عبثياتك يا دينامو. والله العظيم عبثيات عبثيات. بس الافريقي عطانا القاضيه. لا بجد والله يعني بالنسبه لي الافريقي استحق المكسب. لا الافريقي استحق المكسب. تمام هو في لعيبه مستواها واقع في الكوارتر الثالث والرابع. بس على الاقل الافريقي ما عملش خطا ساذج زي خطا ملك ياسر ابو الفتوح. ملك ياسر عمل حته خطا بسم الله ما شاء الله عبقري. يعني عمر عباده لعب الثلاثيه وجت. احنا لسه فارقين بنعمل خطأ بسم الله ما شاء الله. بيعمل انا سبورتس مان لك انا سبورتس مان انا سبورت فاول رميتين وحيازه وبنلبس كالعاده بقى. الاهلي بيلبس 8 نقط في لعبه واحده. 8 نقط في لعبه واحده يا مؤمن، انت متخيل؟ يعني متخيل اللي احنا فيها. احنا بنلبس 8 نقط في لعبه واحده. بس انا بصراحه يعني اكتر حاجه تعبتني في الجيم ده هو ان احنا اتعشمنا بس مش اكتر. يعني اتعشمنا ان احنا ممكن نرجع، وتعشمنا ان احنا ممكن نكسب، وتعشمنا ان احنا نقدر ان احنا نكسب. وتعشمت بصراحه لما لقيت ان الافريقي جاب جاز اخر 5 دقايق. اتعشمت جدا قلت ان احنا هنكسب الماتش ده. بس ربنا كريم يا جدع وربنا كبير. الفرقه دي ما تستحقش تكسب حاجه خالص يعني على الدغري. تاني وتالت ورابع مسؤولين الاهلي ما بيعملوش حاجه صح السنه دي. يعني مسؤولين الاهلي ما بيعملوش حاجه صح السنه دي. وقصه الفشل ده فده منتظر ومستحق جدا جدا جدا. او على الاقل الافريقي بيحاول. يعني على الاقل الافريقي بيحاول اهو جايب مدرب اسباني اهو مدرب فرقه على الاقل بتعرف تهاجم ازاي. فرقه حتى لو عندها مشاكل دفاعيه ولو حتى قدرت ان انت تشكل عليها خطوره وقدرت ان انت ترجع من 17 نقطه بفضل ثلاثيات كيفن ميرفي. تمام يا عم. بس على الاقل هم جيدين دفاعيا عنك. الاهلي بيتعامل مع نفس اللعبه هي نفس اللعبه من اول الماتش يا جدع. عمر عباده بياخد الكوره يلم حواليه 2 3 يلعب للاعب الفاضي يلعب ثلاثيه. نفس اللعبه بتتلعب عليك من اول الجيم يا معلم. يعني نفس اللعبه بتتلعب عليك من اول الجيم. بتروح تضغط عليه باتنين بيفضي لاعب بيلعب ثلاثيه بتخش. يعني نفس اللعبه هي نفس اللعبه هي. لا والمشكله بقى في ايه ان الاهلي كان فتح يعني كانوا فاتحين الطريق لعمر عباده عشان يلعب ثنائيه. بس عمر عباده قرر ان هو ياخد الريسك ويباصي. والراجل عمل ثلاثيه كانت القاضيه ممكن. كراجل مشجع اهلاوي واهلاوي متعصب كمان ودي حاجه بفتخر بيها. يعني زعلت شويه بعد الماتش. بس بعد ربع ساعه كده هديت وعرفت حاجه مهمه. ان القطاع ده ما يستحقش النجاح. لا اكتر ولا اقل. مجلس الاداره سلم القطاع ده وجاب لعيبه سيئه كمحترفين. مجلس الاداره مدير النشاط جايب مدير فني لا يستحق ان هو يدرب فرقه في البال اصلا. فالناس دي ما تستحقش ان ربنا يكرمها. سكه ودغري. اما بالنسبه للافريقي فهو بيحاول ربنا يوفقه بقى في التصفيات النهائيه. اما بالنسبه للاهلي فعادي هنكسب دكار وهنكسب مش عارف مين عادي. بس اتمنى ان احنا لو اتاهلنا للتصفيات نمشي لينوس ده. لان قصه ان انت هتكمل الدوري بلينوس وهتكمل البال بلينوس. انسى انسى انك تاخد حاجه. انسى.